قصة البط والأرنب. كانت البطة تعيش في بحيرة تحيط بها الأشجار الخضراء والزهور الملونة، وكانت البطة البيضاء جميلة لامعة مثل الثلج. كانت تسبح في الماء النقي وتستمتع بأشعة الشمس التي تمتزج مع البحيرة. كانت تحب أن تسترخى على الشاطئ وتبدأ بغناء أجمل الأغاني. كانت البطة تشعر بالسعادة والراحة في عالمها الخاص بالقرب من البحيرة. على ضفافها كان يعيش أرنب صغير باللون الأزرق جميل. كان الأرنب له أذنان طويلة وعينين براغتين. كان يحب القفز واللعب في الحقول المجاورة. كان الأرنب يشعر بالوحدة ويرغب في صديق يمكنه مشاركته لحظات اللعب والمرح. كان الأرنب يراقب البط من بعيد. كلما رأى البطة تسبح في البحيرة بسعادة ازداد شوقه للانضمام إليها في مغامراتها المائية. بينما البطة برؤية الأرنب يقفز من الحقول الخضراء تجددت رغبتها في العثور على صديق يمكنه مشاركتها لحظة الفرح واللعب. في يوم من الأيام التقى الأرنب بالبط أثناء جولته في الحقل المجاور، وعلى الفور أصبحا صديقين مغربين.